مرحبا بكم في ملخص أهم أحداث ونتائج المباريات هذا الأسبوع، والبداية باش تكون مع المشاركة التونسية في المسابقات الإفريقية. بداية بكأس الاتحاد الإفريقي، حيث استهل النجم رياضي الساحلي مشاركة متاعه بهزيمة خارج القواعد أمام نادي الأهلي واد مدني السوداني بنتيجة هدف دون رد. في المقابل الملعب التونسي كان حقق انتصار مهم بثنائية نظيفة على حساب نادي سنيم الموريتاني. في دوري أبطال إفريقيا، الترجي الرياضي التونسي يضع قدم في الدور المقبل بعد فوزه خارج أرضه على نادي القوات المسلحة من النيجر بثلاثية نظيفة. نفس الشيء الاتحاد الرياضي المونستيري تألق على ميدانه وحقق فوز عريض برباعية أمام أسود الشرق السيراليوني ليقترب هو الآخر من حسم التأهل. مشاركة إيجابية في المجمل للأندية التونسية في انتظار مباريات الإياب اللي باش تكون حاسمة لمستقبلها القاري. نمر الآن إلى البطولة التونسية ونتائج الجولة السابعة اللي انطلقت يوم السبت. في المباراة الأولى كان تمكن الترجي الرياضي الجرجيسي من تحقيق انتصار عريض على حساب حبيب القيروان بنتيجة 4 أهداف مقابل هدف، في حين انتهى لقاء مستقبل جابس والنادي الصفاقسي بالتعادل السلبي 0-0. يوم الأحد كانت لعبت الدفعة الثانية من الجولة السابعة، حيث حقق النجم الرياضي بالمتلوي فوز ثمين على النادي الإفريقي بهدف دون مقابل، في حين مباراة اتحاد بن قردين وشبيبة العمران انتهت بالتعادل 0-0. في انتظار استكمال الدفعة القادمة من المباريات اللي باش تتلعب يوم الأربعاء، وين النجم الرياضي الساحلي يحل ضيف على مستقبل سليمان، الترجي الرياضي التونسي يستقبل أولمبي الباجي في رادس، اتحاد المونستيري يواجه النادي البنزرتي، والملعب التونسي يستضيف مستقبل المرسى. وإلى حين استكمال هذه اللقاءات نشوفوا مع بعضنا ترتيب البطولة الحالي، وين يتصدر الترجي الرياضي الجرجيسي البطولة ب 16 نقطة، في حين النجم الرياضي الساحلي نلقاو في المركز 14 ب5 نقاط، مستقبل سليمان في المركز 15 ب4 نقاط، ونلقاو الأولمبي الباجي في المركز الأخير بزوز نقاط. كانت هذه أهم النتائج والأخبار الرياضية لهذا الأسبوع. ما نشكركم على المتابعة، وما تنساوش باش تتابعونا على صفحتنا.